بنات، بغيت نشارك معكم هاد المجوهرات ديالي ديال مايفا بيجو اللي خديتهم مؤخرا. شي حاجة خديتها شحال هادي وشي حاجة يلا خديتها مؤخرا وبغيت نشاركها معكم. صراحة شي حاجة اللي غزاله، وهاد الفيديو ولا التصاور ما كيعطوش حقهم كما شفتوهم مباشرة. à part هادو اللي دايرهم انا في يدي، هادو اللي قدام، هادو من نهار ملي دخلت انا هما عندي، ملي دخلت مايفا بيجو هما عندي، ما كنحيدهمش من يديا. ها هما كنشقى بيهم، نمشي بيهم الحمام. المهم هادشي ما كيتحيدش نهائيا، نهار شريتهم هما في يديا غزالين. وكاينين هاد ثلاثة الدبالج اللي رائعين واكثر من رائعين. ها هما الدق ديال الذهب فيهم الطابع، سداده ديال الذهب، ها هي سداده ديال الذهب، الطابع ديال الذهب، اللون ديال الذهب، الخفة ديال الذهب، ثلاثة ها هما غزالين. وكاين عندي هاد طوانق و pendentif، السلسلة ديالهم تما غزالين. السلسلة كنديرها ما كديرش لي حساسية كاع نهائيا، انا anti شي حاجة من غير الذهب. صراحة الله درتها ما دات لي لا كحوليه لا حمرات ليا لا حكه لا حتى شي حاجة، غزال حتى الودنيه بحال دايرة الذهب. وهذا الخاتم الرائع mariage تا واش كلشي بقى. المهم هادو اللي درت، هادو اللي déjà درتهم، mais هادو باقيين جداد، باقي يلاه غنديرهم واحد العراض ان شاء الله. وهذا مكان غير هذاك الشيء اللي دايرة في يديا. هذه شهادة ديالي.